بكل بساطة غادي نهضروا على جمال الفا بيبي. جمال الفا بيبي هو واحد اليوتيوبر مغربي كوميدي اللي دار ضجة في اليوتيوب المغربي، فاتت أكثر من مليون مشترك، تضرب بجوج مخالفات وكانت غادي تقفل ليه القناة ديالو لولا الدعم ديال مجموعة من اليوتيوبر المغاربة اللي هضروا مع الدعم الفني لفريق اليوتيوب واستطاعوا أنهم يحيدوا له واحد المخالفة وبقات له الآن مخالفة واحدة. غادي نتعرفوا في هذا الفيديو شحال كيقبض جمال الفا من اليوتيوب. السلسلات الكوميدية اللي أشهرها هي ضحك تخسر، تيك توك المغربي، ترولات، بزاف، يعني بزاف. اللي المهم الأشهر فيهم هي ضحك تخسر، هذه هي الأشهر بزاف، يعني السيد هرب بزاف المجال الكوميديا. يعني غادي نتعرفوا على كل شيء هادشي وغادي نشوفوا شحال كيربح. هذا هو المهم، اننا نشوفوا شحال كيربح جمال الفا من اليوتيوب. اللي ما تجاوزات سنتين ونص اصنع اول قناة تتوصل لمليون مشترك اللي تتقدم محتوى ترفيهي او كوميدي. جمال الفا على عكس الكثير من اليوتيوبر المغاربة اللي تيقدموا محتوى ترفيهي بحال بلاك مصيبة وانوار فرحات وبزاف بزاف ديال اليوتيوبر، وصل لمليون مشترك وخدا ليهم غير العجاجة. كما تتشوفوا جمال الفا بهذه القناة ديالو عنده 809 les vidéos اللي حمل في la chaîne ديالو، و les vidéos مشاهدة الفيديوهات كتوصل ل97.5 مليون مشاهدة، 97.5 مليون مشاهدة. قناة كما كتعرفوا باللي مغربية و publique يعني عامة. تكريات هاد القناة او تنشأت هاد القناة في 20 سبتمبر 2014، يعني هادي تقريبا شي 4 سنين تقريبا هكا. غير هو مازال ما خدمش عليها الا هادي شي عامين ونص اللي بدا فيها الخدمة. يعني كي اي واحد كيصنع قناة كتكومونطي ولا المهم كتصنع قناة من بعد عاد كيبان لك ال plan انك تخدم في اليوتيوب، وهذا الشيء اللي كاين. المهم نهبطو نتعرفوا على شحال كيربح جمال الفا بيبي. كما كتشوفوا هنايا جمال الفا بيبي كيربح ما بين 1,007,000 درهم حتى 27 مليون في الشهر. غنقول لكم كيفاش يعني هاد 1,007,000 درهم وهاد 27,000 27,007,000 درهم. دابا هنايا كاين CPM. CPM كيختلف ما بين مجموعة البلدان. CPM ديال المغرب ماشي هو CPM ديال فرنسا ولا ديال الميريكان ولا ديال ال UK ديال بريطانيا، ولا هادو كيكون عندهم CPM طالع. امريكان، الدول الاوروبية وامريكا كيكون عندهم CPM طالع. يعني CPM شنو؟ يعني المال اللي كتقاضى على كل 1000 مشاهده. 1000 مشاهده في امريكان ماشي هو 1000 مشاهده في المغرب. يعني حنا كنتخلصوا من الاعلانات. الاعلانات دابا الاعلان مثلا ديال امريكان الشركة كتحط ملايير الدولارات باش دير لها اعلان، ولكن في المغرب ولا الجزائر ولا تونس الشركات كتحط غير واحد الصرف قليل. يعني 1000 مشاهده ديال ديك الاعلان ما كتسوى والو، يعني قل من داك 1000 مشاهده ديال اعلان في امريكان ولا في الدول الاوروبيه. هادشي اللي نتمنى تكون. المهم الاغلبيه هاد الرقم هذا اللي كتشوفوا من هنا في الاول، هاد 1,007,000 درهم، اغلبية المغرب كيكون مدوبل. يعني المغرب ماشي كاع مكحطه بزاف وماشي هي في الاولى. يعني هاد مليون وسبعة، يعني جمال الفا يقد يكون كيقبض مثلا 3 المليون شهريا بحال هكا. يعني اليوتيوب فيه الصرف اخوتي، غير خاص تقدم واحد المحتوى ديالك تتعب عليه وكذا كاين، فهمتي؟ خاصك تقدم واحد المحتوى تتعب عليه، يعني حيت اليوتيوب زيرات زيرات ديال بصح هاد الايامات ولات كتسد les chaînes بزاف. الا ما كانش المحتوى ديالك راه يعني ما غاديش تقبلوا ليك. خاصك تجيب شي فكرة هاربه او انك تهضر على شي حاجة ويكون صوت وصوره ديالك باش يعني ما تسدلكش القناة وما غاديش يبرزطك. هانتوما كتشوفوا هنايا الايام، هانتا الايام، وهنايا كتشوفوا هنايا بحال مثلا 27 شهر 1 حقق 8000 subscribe، 8000 مشترك في داك اليوم. يعني هادوك الناس اللي كيقولوا 1000 مشترك صعيبة ولا، انت السيد في نهار حقق 8000 مشترك، والقناة ديالو يعني ما يلا عامين ونص هادي هو كيخدم عليها. يعني ما كاينش شي حاجة مستحيلة. وكما كتشوفوا هنايا في داك نفس النهار حقق 371 الف مشاهده اللي كتساوي ما بين 93 دولار ومليون ونص. يعني في هذا النهار هذا يكون حقق شي 30 الف ريال، 1500 درهم في النهار، 30 الف ريال شهريا وهو كيحققها في النهار، يعني شي حاجة مزيانه. داكشي كنصح كاع المشتركين عندنا انهم يخدموا في القنوات ديالهم اللي عنده القنوات. ومن هنا ان شاء الله، من هنا لقدام غادي ندير واحد الفقرة ندعموا فيها القنوات جداد، يعني من هنا لقدام ان شاء الله فاش تكبر شوية المجموعة ديالنا والقناة ديالنا غادي نبقى نديرو فترة غادي نبقى ندعموا فيها القناه. كما كتشوفوا هنايا هانتوما اليامات les subscribe اللي كيربح 8000، 6000، 4000، 3000، 2000، 3000، 3000، 2000، 2000، 2000، 2000، 2000، 1000. يعني هذا ال live، يعني اليوم 9 في الشهر، يعني اليوم 9 في الشهر، هانتوما ال live شحال كيربح حاليا، راه جامع 97 57 ألف مشاهدة حاليا. راه ضارب تقريبا، راه ضارب شي 200 درهم ولا 300 درهم يعني حاليا. يعني راه هادشي راه فيه الصرف بزاف اخوتي. اللي بغى يخدم الله يسهل عليه، واللي بغى ندعموه مرحبا، يكتب لنا غير في التعليق la chaîne ديالو، وفاش نديرو ان شاء الله غادي نديرو واحد الفقرة باش غادي نبقاو ندعمو بها القنوات الجداد ان شاء الله. كما كتشوفوا هنايا سنويا يقدر يحقق جامع الفا اكثر من 20 مليون، 21 مليون، اكثر من 21 مليون يقدر يحققها جامع الفا سنويا، يعني تقريبا 2 المليون في الشهر. هذه يعني اقل حاجة ممكن يحققها، قد يحقق 40 مليون، 50 مليون، الله يزيدو، كنتمناو عليه غير الخير. المهم هادشي كنديروه كتحفيز باش الناس اللي عندهم les chaînes وهاملينها يخدموا. اخوتي راه فيها هادشي الصرف، يمكن لك ترد خدمة ديالك، هي خاصك تقدم شي محتوى ديالك، صوت او صورة، يعني ما بقاش دير les vidéos وبقى تلوحهم، يعني غادي يوقعوا لك مشاكل وفي التالي غادي تندم كاع علاش.